يعطيك الف عافيه دكتور محمد على هذا التقرير، بس حبينا ننوه لبعض المشاهدين اللي يحبون يكتشفون اشياء جديده موجوده في السوق، يعني اللزقه اللي تنحط على الانف، الترشيه اللي يسوونها، الابر الصينيه اللي ممكن تؤخذ، البخاخات اللي تعطى، العلاجات الاعتياديه اللي احنا نعطيها حق الناس اللي عندهم تسكير في الانف من بخاخات الكورتيزون وغيرها. شنو مدى فعاليتها لعلاج الشخير عند هؤلاء الناس؟ احسنت ذكر هاي الطرق اللي حضرتك تفضلتي بيها، وهاي الطرق طبعا منتشره بالعالم كله. نعم. تاثيرها على الشخير تاثير نسبي ومؤقت وما تناسب اي شخص، وانا شخصيا ما استخدمها ولا انصح المرضى بها. يعني تاثيرها يكاد يكون معدوم. تستعمل طرق أخرى لعلاج الشخير غير الطريقة التقليدية. الطريقة التقليدية هي طريقة جراحية. نعم. وهذه الطريقة طبعا بها مضاعفات، قد تحصل بها مضاعفات لكونها جراحية، وكل جراحة ممكن تحصل بها مضاعفات بلا شك. وفي الطريقة الطرق الغير جراحية، احنا نقول أو التحفظية أو الغير جراحية. نعم. وهي طرق مبتكرة وبدأت قبل 15 سنة. تطورت وصلت إلى مرحلة مثل ما قبل كنا نتناقش قبل الحلقة. نعم. بوضع الإمبلانت الموجود اللي هو الدعامات اللي تنحط على أطراف السقف. وهي بدأت من سنوات، ولكن يعني توصلنا إلى طريق علاج للشخير في 10 دقائق بالعيادة وبدون جراحة عن طريق الموجات الراديوية، موجات صوتية، راديو فريكونسي. راديو فريكونسي. اي نعم، موجات وفي مناطق معينة في سقف الفم اللي تؤدي إلى تقليل الشخير بدرجة يعني ممتازة جدا، بحيث الشخص الثاني سواء إذا كان الزوجة عن زوجته ما راح تسمع الشخير بشكل ما يخليها تنام أو يقلقها، حيكون خفيف. في بعض المرضى حوالي 5 إلى 10% يتوقف الشخير، لكن 90% حيكون خفيف، بحيث يفرق أخف حدة، يعني أخف حدة بشكل كبير، بحيث المريض يكون مرتاح جدا ويقدر ينام. للمرضى من الشخير في كل خلال الليل يستيقظون أكثر من مرة، كذا مرة، صح، بسبب الشخير. أو زوجته تقول له اقلب، بالضبط. أو بالعكس الزوج يقول لزوجته، يكون الزوجة تعاني من الشخير. بالضبط، ممكن. وهذا أحد الأسئلة، أنه بالنسبة للرجال والنساء، النساء معاناتهم من الشخير حوالي 40%. اي نعم. وبالنسبة للرجال حوالي 60 إلى 65% معاناة الشخير. ولكن لاحظت أني يعني بالسنوات الأخيرة نسبة الشخير عند النساء ارتفعت. هل هو سبب الإرهاق والتعب وزيادة الوزن، التدخين؟ كل هذا ترى عوامل تؤدي. أنا قاعدة أشوف يعني أغلبهم اللي يعانون من هالمشكلة هذه يكون عندهم زيادة والله أحسنت الوزن. القول. كل العوامل اللي ذكرتيها أي نعم، هي هالعوامل الصحيحة اللي زادت من نسبة الشخير عند النساء. نعم. ويعني الباحة تقريبا سويت إجراءين شخير على سيدات، بحيث شخيرهم قوي جدا. أي نعم. ف يعني كان قبل قليل نشوف نساء، هسه بالعكس تشوف نساء أكثر بكثير مما كان عليه. نعم. فالعلاج اللي عن مناطق معينة في سقف الفم نعملها إجراء بدون جراحة إطلاقا. نعم. دكتور محمد، أيضا صورنا لك تقرير، طبعا في البداية الحين نفس المريض اللي سويت له الفحص، نشوف مع بعض طريقة العلاج اللي أعطيت إياه بالموجات الراديوية أو بموجات الراديو، وأيضا لعلاج مواقع معينة في سقف الفم لعلاج الشخير. نشوف مع بعض تقريرنا الثالث لهذا الأسبوع. بسم الله الرحمن الرحيم. الشخير من الحالات التي زادت بشكل كبير، وخصوصا في السنوات 20 الماضية، وسبب ذلك هو وجود تضيقات في المجرى التنفسي. وفي عيادة أنف وأذن وحنجرة هناك علاج حديث ومتطور في علاج الشخير في 10 دقائق تحت التخدير الموضعي وبدون جراحة. هذا هو الشيء المتميز في هذا العلاج، أنه بدون جراحة وتحت التخدير الموضعي.
والمريض يقدر يمارس حياته الطبيعية بعد هذا الإجراء. ونلاحظ من هذا المجسم اللي أمامنا هو عبارة عن مقطع في الأنف والفم، ونلاحظ أنه هذا هو سقف الفم، هذا هو اللسان هنا، هذا الفم اللسان، هذا هو سقف الفم، جزء منه عظمي والجزء الآخر اللي هو رخوي. هذا هو الجزء في 80-90% من الحالات اللي يتحرك بشكل سريع في الليل ويسبب الشخير. إذا كان هناك انسدادات بالأنف، اللحميات كبيرة، تضيق بالأنف أو انحراف بالحاجز، أو أيضا قد يكون بالفم، قد يكون اللسان راجع إلى الخلف ونلاحظه يلامس سقف الفم الرخوي، أو تكون هنا لوزتين كبيرة جدا قد تضغط وتدفع سقف الفم الرخوي، فالحركة الشديدة والفايبريشن اللي يصير بسقف الفم اللي يؤدي إلى حالة الشخير. وقد يحدث أيضا حركات في البلعوم، أسفل البلعوم أو فوق الحنجرة، هاي أيضا ممكن تؤدي إلى الشخير. والآن راح نشاهد الفيلم بالنسبة لفحص الشخير وكذلك بداية الإجراء المتميز والمتطور إلى الشخير. راح نشاهد في البداية أنه هذا في داخل الفم، نلاحظ أنه هذا في داخل الفم وهذا هو اللسان، ونلاحظ سقف الفم هذا سقف الفم. لو أرجع شوية بالفيلم هذا هو سقف الفم الرخوي، هذا سقف الفم الرخوي اللي هابط على اللسان، وخلف اللسان حنشوف في لوزتين يسموها لوزتي اللسان، تكون من هنا ومن هنا، هاي أيضا ممكن تتضخم. هذا لسان المزمار اللي يغطي على الحنجرة، هنا هو الحنجرة والحبال الصوتية بعدها، ولاح نشوف أنه هذا هو أيضا اللسان. ها صورة أوضح بالفيلم، وشوف أنه تضيق في البلعوم، وهذا هو لسان المزمار. هاي هنا الحنجرة والحبال الصوتية تتحرك في هاي الحبال الصوتية، راح نلاحظ تحرك الحبال الصوتية اللي موجودة. هاي الحبال الصوتية يمكن نرجع شوية حشوفكم بمنظر الحبال الصوتية. هم يجب أن تفحص الحبال الصوتية، وتفحص أيضا منطقة فوق الحنجرة، هاي كلها مناطق تضيق، سواء يكون بالخلف اللسان يرجع إلى الخلف، قد يكون أعلى أسفل البلعوم ضيق، قد يكون مشكلة في أعلى الحنجرة، ولازم أيضا هاي كل هالمناطق يجب فحصها قبل بداية الإجراء. هاي الحبال الصوتية تلاحظون هنا، وقد يكون فوق الحبال الصوتية قد تكون حبال يسموها الحبال اللي فولس فوكال كورد، هاي قد ممكن متضخمة وتغطي على الحبال الصوتية، وقد ممكن أيضا تسبب إلى زيادة الشخير. علاج الشخير الحديث والمتطور في 10 دقائق في العيادة وبدون جراحة وتحت التخدير الموضعي، ونتائج هذا العلاج جيدة جدا في التقليل من درجة الشخير بشكل يكون مريح جدا إلى المريض، وتقليل من صوت الشخير بشكل كبير. يعطيك ألف عافية دكتور محمد على هذه التقارير الوافية والعملية الجراحية اللي أجريتها للشخير. بغي نتكلم لو بشكل مبسط عن الجيوب الأنفية، جزء من الشخير، هل لها علاقة بالشخير قبل لا نوصل لمرحلة فحص الشخير في مركز فحص الشخير في مركز الراشد الحساسية؟ هل التهاب الجيوب الأنفية أيضا له علاقة بالشخير؟ الجيوب الأنفية طبعا هي مرتبطة مع الأنف على شكل فتحات. نعم. جميع السوائل اللي تفرز من الجيوب الأنفية تصب في الأنف ومرتبطة مع بعض، وكلها مبطنة ببطانة مثل بطانة الفم والآخري تغلف تجاويف الجمجمة. الجيوب الأنفية عبارة عن تجاويف الجمجمة مبطنة بها، فممكن أن إصابة الأنف والجيوب الأنفية واحد يأثر على الثاني، مرتبطين كلهم في بطانة واحدة اللي تبطن نعم. الجيوب الأنفية نعم. والأنف والآخري. يعني حساسية الأنف راح تأثر على تعمل حساسية الجيوب الأنفية، التهاب واحد يأثر على الثاني، مرتبطين على شكل فتحات صغيرة، وقد تنسد هاي الفتحات وتسبب التهابات الجيوب الأنفية والآخري والصداع والآخري. وهم ممكن يسبب الشخير؟ انسداد الأنف له حصة في تسبب الشخير.
نتيجة التهاب الجيوب الأنفية راح يأثر على الأنف، سواء كانت حساسية أو التهابات. راح تأثر أيضا على زيادة في الإصابة بالإفرازات والأخير والانسداد، وقد أهم شيء هو تضيق بالأنف اللي يسبب، قلنا تضيق بالمجرى هو السبب. لكن مو كل واحد عنده تضيق بالأنف عنده شخير. اي نعم اي نعم. لأن أيضا يعتمد على حركة عضلات سقف الفم وأسباب أخرى ذكرناها في بداية الحلقة. وفي ناس مثل ما ذكرنا أنه ما عندهم تضيق نهائيا وعندهم شخير، وهذا اللي جيني. هو ذكرته جيني. يعني الواحد يسأل لازم قبل لا يتزوج ولا يزوج ولده، ولدكم ولا بنتكم يشخرون. بغينا نسأل عن دور الأشعة السينية ودور الرنين المغناطيسي، أيهما تفضل لتشخيص الالتهابات الجيوب الأنفية اللي موجودة؟ أفضل الفحوصات الإشعاعية للجيوب الأنفية هو المقطعية أو السي تي سكان. نعم. وإذا كان هناك أمور في الجيوب الأنفية أو في الأنف غير طبيعية، نعم، أكثر مما هي التهابية وأكثر مما هي لحميات وإلى آخره، في هالحالة نرسل إلى الرنين المغناطيسي. دكتورة حضرتك تفضلت به، يوصل إلى النظيم المغناطيسي لأن يعطي تفصيل أكثر إلى الأنسجة الرخوة أو السوفت تشو. نعم. لكنه معظم الفحوص 90% من فحوصات الأنف والجيوب الأنفية نعم. هي تعتمد على السي تي سكان. أما الأشعة السينية اللي ذكرتيها فهي أشعة تقليدية. نعم. بسيطة، مسح بسيط، مثل ما كشف بسيط وسريع إلى يكون بالمراكز الصحية، يكون بالمستشفى كفحص أولي. كفحص أولي نعم. وسريع والى آخره. نعم. فيفضل أن أول شيء لما ياخذ الطبيب هذا الفحص إذا شاف في شيء أنه يروح